Hello, my dear students, how are you? Today, inshallah, we are going to make review from Unit 1 and Unit 2 for the example. اليوم يا رابع رح نعمل مراجعة بالوحدة الأولى وبالوحدة الثانية اللي هم عشان الامتحان، لأنه امتحانك إن شاء الله يوم الأحد. قبل أي إشي بتمنى لكم يا مس كلياتكم التوفيق والنجاح. الله ينجحكم كلكم يا رب، وإن شاء الله بتجيبوا كلياتكم علامات عالية، ولكن لازم عليك إنك تدرس بتركيز يا رابع. في عملت لك أنا اللي هو نوت بوك يا مس، هاد دفتر إلكتروني مشان يساعدك على الدراسة. طبعا أنت لما تيجي تدرس يا رابع يجب عليك التركيز على دراسة الكتاب الملون، ودراسة الكتاب الغير ملون، ودراسة الفيديوهات اللي كنت أنا أبعت لك إياها شرح للأشياء. بالإضافة في عندك هذا اللي هو الدفتر الإلكتروني برضو بيساعدك إنك تدرس. لازم وتركز على الأمثلة اللي أنا كنت أعطيك إياها من خلال حصة الزوم والمراجعات، بالإضافة لبعض الأمثلة اللي أنا حطيت لك إياها هون بالدفتر الإلكتروني، واللي هي أسئلة الكتاب الغير ملون. لازم يا مس لما تيجي تدرس الكتاب الورك بوك تكون كتير كتير مركز. طيب، في عنا اللي هي بدنا نبلش من اليونت 1 الوحدة الأولى. عنا الفوكابيولاري اند اكسبريشنز بيج 4. في عنا روبوت رجل آلي، buildings أبنية، ماشينز آلات، homework واجب بيتي، rooms غرف، build يبني، drive يقود، learn يتعلم، think يعتقد أو يفكر، clean ينظف، I like your أنا أحب، like what مثل ماذا، thanks شكرا، won't mind لا مانع، after all بعد كل شيء، you bet أنا أتحداك، at least على الأقل. هاي الفوكابيولاري تعون الوحدة الأولى. هلا بدنا ننتقل للجرامر تاعت الوحدة الأولى، اللي هي كانت تحكي يا رابع عن الويل والوونت. إذا عندنا الويل والوونت. we use will want for the future. حكينا إنه إحنا بنستخدمهم للتحدث عن تنبؤات المستقبل، يعني إحنا بنستخدم الويل والوونت للمستقبل يا رابع. طبعا كلمة will معنى سوف، إن في منها حكينا طبعا هذا الإشي أخدناه وإحنا بالصف. إن في منها want إنه ما رح يصير. تمام يا رابع. will بمعنى سوف، إن في منها اللي هو want. شكل القاعدة الأساسية اللي هو the form. عندنا السبجكت اللي هو الفاعل، الويل والوونت، وبعدين بيجي عندنا طبعا يا بنستخدم ويل يا بنستخدم وونت على حسب أنا شو بكون حاطط لك. وهلا بدي أحكي لك معلومة لازم إنك تنتبه وتركز عليها. إذا عندنا السبجكت فاعل، عندنا يا بنستخدم ويل أو وونت، بعدين بيجي على طول حكينا بعديهم يا رابع البيز فيرب اللي هو فعل مجرد خالي من أي إضافة، بعدين بيجي عنا الأوبجكت يا رابع. هلا في شغلة أنا بدي أحكي لك إياها وأعطيك إياها عليها ملاحظة، إنه إحنا متى بدنا نستخدم الويل ومتى بدنا نستخدم الوونت. هلا أنا إذا بكون حاطط لك بالامتحان بين قوسين وصح، معناها أنت بدك تستخدم الويل. إذا أنا بكون حاطط لك بين قوسين غلط، اللي هو بدك أنت تستخدم want. لما أنا أحكي لك إنه غلط يعني نيجاتيف، إنه ما رح يصير ما رح يحدث. لكن لما أنا أكون حاطط لك إنه صح بيكون بده يصير أو بده يحدث. وحكيت لك إياها يا مس بحصص الزوم كذا مرة، بالإضافة في شرح الفيديوهات. إذا بنشوف إشارة صح بنحط اللي هي ويل، إذا بنشوف إشارة غلط بنحط النيجاتيف اللي هي الوانت. طيب، في عنا الكيوردز الكلمات المفتاحية اللي إحنا بس نشوفها بالسنتنس أو بالكويشن، بالسؤال أو بالجملة، إحنا على طول بدنا نستخدم يا إما الويل أو بدنا نستخدم الوانت. نمبر 1 عنا on، عنا نمبر 2 this، نمبر 3 in، نمبر 4 tomorrow. طبعا بالإضافة لبعض الكلمات اللي موجودة عندك في الدفتر العادي أخذناهم داخل الغرفة الصفية. طيب، بحكي لنا the base verb of the verb comes after will want. حكيت لك قبل شوي إنه دائما بيكون بعد الويل والوونت بيكون بعدهم فعل مجرد
base verb يعني الحالة الأولى من الفعل اللي هو التصريف الأول، يعني بعد الويل وبعد الوونت يا رابع بيجي عنا verb 1. طيب خلينا ناخد example. she will go to the market. هاي she الفاعل اللي هو subject، اللي هو القاعدة تاعتنا، go اللي هو الفيرب 1 للفعل، to the market اللي هو الأوبجكت. number 2 you won't play ground. number 3 I will swim in the pool. number 4 he will go to the clinic. number 5 they won't eat candy. هلا أنا يا مس بكون حاطط لك مثلا زي هيك في الجملة، بدي إياك أنا تشوف تستخدم will أو مثلا won't. بكون حاطط لك هون هيك آخر إشي في آخر الجملة بين قوسين، يا إما إشارة صح أو إشارة غلط. طيب هلا بدنا ننتقل على طول، هاي الشغلات المهمة اللي لازم تدرسوها بالوحدة الأولى، بالإضافة طبعا للورك بوك. يعني ممكن إني ما أخليك بالوحدة الأولى تدرس كتابك اللي ملون، تدرس من هون من الدفتر الإلكتروني، لكن يجب عليك دراسة كتابك الورك بوك اللي هو الكتاب الغير ملون يا رابع. هاد فقط بالوحدة الأولى. هلأ بالوحدة الثانية لا، بدك تدرس من كل مكان، بدك تدرس من عند الدفتر الإلكتروني، بدك تدرس من كتابك العادي اللي هو الستودنت بوك، وبدك تدرس من كتابك اللي هو الورك بوك الكتاب الغير ملون. طيب خلينا نبلش بالفوكابيولاري اللي موجودين عندك بصفحة 10 student book. الفوكابيولاري والإكسبريشنز. نمبر 1 statue of liberty تمثال الحرية. نمبر 2 نيويورك سيتي مدينة نيويورك. نمبر 3 picture صورة. نمبر 4 summer صيف. نمبر 5 جابان اللي هي اليابان. نمبر 6 مولز اللي هي المولات. نمبر 7 ويك أسبوع. نمبر 8 أستراليا اللي هي أستراليا. نمبر 9 كانجاروز اللي هو الكنغر. نمبر 10 بيليف يصدق. نمبر 11 visit يزور. نمبر 12 I know بمعنى أنا أعلم أو أنا أعرف. 13 اللي هو I sure am بالتأكيد أنا. ركز بالتأكيد أنا، بالتأكيد أنا مش بالطبع أنا، وليس أنا متأكد أنا، لا بالتأكيد أنا. طيب نمبر 14 say cheese قل جبنة. نمبر 15 absolutely gorgeous رائع للغاية. نمبر 16 how about you ماذا عنك. نمبر 17 I can't believe it أنا لا أصدق ذلك. إذا هي أخذنا الفوكابيولاري اللي موجودين معكم تحت درس المحادثة. هلأ بدنا نروح على الفوكابيولاري تاعون إيش؟ تاعون درس السبورتس داي. سبورتس داي يوم الرياضة، هذا بتدرسه جدا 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 مهم معاك يا رابع. في عنا الفوكابيولاري and الكومبريهنشن اللي هي المعاني وأسئلة الاستيعاب اللي أنا أعطيتك إياهم. عندنا نمبر 1 الفوكابيولاري exciting بحماس. نمبر 2 charity الأعمال الخيرية. نمبر 3 special خاص. نمبر 4 sponsor اللي هو الكفيل. نمبر 5 shows بمعنى يعرض. نمبر 6 then بمعنى ثم. نمبر 7 rest بمعنى استراحة. نمبر 8 total اللي هو بالمجمل أو بشكل عام. طيب في عنا هلا أسئلة الكومبريهنشن اللي هي أسئلة الاستيعاب answer the question. هيك ممكن أجيب لك إياه بالامتحان أو ممكن أجيب لك إياه املأ الفراغ. in the story above what does the charity do إنه شو بتعمل الأعمال الخيرية. to help people find job. طبعا هاد بالرجوع إلى درس القراءة عندك، أنا ما حطيته لأنه موجود عندك. number 2 what other ways can they raise money for charity. إنه شو الأشياء التانية اللي ممكن تعملها الشاريتي للجمعيات الخيرية. to help poor people لمساعدة الناس الفقيرة. third one how long the day sports going to be. حكيت لك قديش ممكن يكون مدته يا مس، كم طوله. the day is going to be 12 hours long مدته 20 ساعة. the last one بحكي لنا when the sports day going to be متى رح يكون. وفي عنا how long اللي هي كم مدته. الوين اللي هي بمعنى متى. the sports day going to be next Saturday رح يكون السبت المقبل. طيب هلأ بدنا يا رابع اللي هو نبلش بالقاعدة تاعتنا الجوينج تو. طبعا هاي قعدنا فيها تقريبا أسبوعين يا مس من ما بلشنا تقريبا الحظر وإحنا شغالين في الجوينج تو.
عندنا ال going to اللي هو المكون الأساسي لطبختنا يا رابع. في عندنا بيحكي لنا when we use going to، إنه إحنا متى بنستخدم ال going to؟ نقوم باستخدامها عند التحدث عن أمر مؤكد، يعني إشي إحنا مأكدين إنه رح يصير، وعند التحدث عن شيء مخطط له مسبقا. هلأ حكينا عند التحدث عن أمر مؤكد حدوثه، اللي هو يمس مثلا انتوا ان شاء الله بس تخلصوا صف رابع رح تصيروا صف خامس. هلا هذا الاشي بالمستقبل ولكن مؤكد حدوثه. طيب نمبر 2، عند التحدث عن شيء مخطط له مسبقا، يعني زي انه مثلا انت تخطط انك تروح تقضي اجازتك او العطلة الصيفية تاعتك في استراليا. اجي احكي لك او مثلا تحكي I am going to visit Australia in my summer vacation، إنه أنا بدي أروح أزور أستراليا في عطلتي الصيفية. طيب بيحكي لنا ملاحظة اللي هي نوت، يجب علينا التمييز بين ال going to وال will. هلأ ال will نقوم باستخدامها عند القرار اللحظي، يعني مثلا هلأ وأنا معاك بالفيديو أقرر إني مثلا بدي أطلع، تمام، هذا الإشي قررته هلأ. لكن ال going to عند التأكد أو عند التكلم على شيء مؤكد حدوثه تم اتخاذه بشكل مسبق، يعني إحنا مخططين له بشكل مسبق. هلأ نبلش بشكل القاعدة الأساسي لل going to. عنا يا مس subject، بيجي بعدين السبجكت اللي هو الفاعل، بيجي بعدين عنا الفيرب to be اللي هي الإز للمفرد والآم للآي والآر للجمع، بعدين عنا ال going to، بعدين على طول فيرب 1 والأوبجكت. الإشي المشترك يامس بين الويل والوونت والgoing to إنه على طول بيجي بعديهم الفعل بيس فيرب، فعل مجرد خالي من أي إضافة. هاي في عنا السبجكت هلأ بلشت أفصل لك فيه. إذا كان مفرد يعني اسم مفرد مثل علي، أحمد، أمجد، أكرم، بوي، جيرل، أو ضمير اللي هو singular pronoun اللي هو ضمير مفرد بنحط هي اللي هو الهي والشي والإت، بنحط معهم إز لأنه إحنا حكينا الإز للمفرد. أما إذا كان السبجكت اللي هو الفاعل جمع زي اسم جمع مثلا كلمة students في بآخرها أس الجمع boys girls trees، هاي كلها فيها آخرها أس الجمع، أو اللي هو ضمير الجمع اللي هو they والوي واليو نضع معه are، مش إحنا حكينا الآر للجمع. طيب the last one عندنا اللي هي الآم، إنه متى إحنا بنحط آم؟ إذا كان الفاعل أنا، لما أنا أكون أحكي عن حالي أو أتكلم عن حالي إحنا بنستخدم وعلى طول helping verb تاعتها اللي هي الآم. example I am going to sleep، عندنا اللي هو الفاعل، الآم الفعل المساعد، going to اللي هي الطبخة الأساسية، وسليب اللي هو الفيرب 1. They are going to play football. Ahmed is going to study for exam. He is going to go Australia. هل أنا ممكن كيف بالامتحان أخليك تحط، يا إنك مثلا تحط بالفراغ الإز والآم طبعا بناء على شو؟ بناء على السبجكت، بناء على السبجكت اللي هو بيكون في بداية الجملة. طيب أو ممكن أخليك تحط اللي هو الفعل بعد ال going to، الفعل اللي بعد ال going to، يعني زي هون عندنا مثلا sleep، هون عندنا كلمة play، هون عندنا كلمة study، هون عندنا كلمة go. هاي لاحظ كلها هاي أفعال أولى يا رابع. طيب الكويشن بدنا نعمل إحنا سؤال على ال going to. عندما نقوم بعمل سؤال نقوم بعملية عكسية بين الإز والآم والآر والفاعل، يعني بنخلي الإز والآن والآر بالأول بعدين بنحط الفاعل اللي هو السبجكت. هاي يصبح شكل الجملة كالآتي. طبعا ولا ننسى إضافة علامة السؤال في آخر السؤال. هلا بدنا نعمل سؤال بدنا نحط question mark، لكن لما تكون sentence اللي هي جملة بنحط full stop. هاي حطينا الإز والآن والآر في أول إشي، بعدين عنا السبجكت اللي هو الفاعل، بعدين going to، بعدين الفيرب 1، بعدين الأوبجكت، وحطينا الكويشن مارك. example is she going to go Australia. number 2 are they going to watch TV. نيجي آخر حالة مثل ال going to اللي هي النيجاتيف اللي هي النفي، بنحط مع الإز والآم والآر اللي هي not. طيب شو بدنا تصير شكل الجملة؟
هي السبجكت رجع أول إشي. ليش؟ لأنه هاي جملة مش سؤال، بس بالسؤال إحنا بنحط الإز والآم والآر بالأول، لكن بالنفي وبالجملة العادية بيكون السبجكت اللي هو الفاعل أول إشي. هي حطينا السبجكت، بعدين إز وآم وآر، وبنحط معها not، بتصير isn't وآم not وaren't. بعدين ال going to والverb when والobject، وهي حطينا في آخر إشي اللي هي نقطة عنا يا رابع. طيب example: I am not going to sleep. هي I am حطينا I اللي هو الفاعل أنا، الهيلبينج فيرب بتاعته am، not اللي هي النفي. طبعا هيك أنا بالنفي بكون حاطط لك يا مس بالسؤال اللي هي بين قوسين حكيت لك بكون حاطط لك إشارة X مشان تعرف إنه هاي على النيجاتيف. طيب number 2: they are not going to swim in the pool. The last one: he is not going to read a book. هيك احنا يا رابع بنكون عملنا ريفيو في الجرامار وبالفوكابيولاري والاكسبريشنز والكمبريهنشن تاعون المادة. بدك كمان تدرس معك الكتاب الملون والكتاب اللي مو ملون. good luck for all. بتمنى لكم يا مس حظ موفق وجيد لكم كلكم. have a nice day, have a nice weekend. لأنه أنت عندك هلأ عطلة بتمنى إنك تدرس فيها. ديروا بالكم على حالكم and see you Sunday إن شاء الله يا رابع. مع السلامة.